رأفة بيكي هطلع ميتين أمك أكتر انتي ووفاء عامر. عيطي دهب. يا رب هي عنك وانت اكرم الاكرمين. قسما بالله ما ليا غير. وحرموك من اولادك. انت تحملت العذاب كله عشان خاطر عيال تراب. حسبي الله ونعم الوكيل فيهم. السلام عليكم واهلا وسهلا بحضراتكم. النهارده عندنا كلام كتير وحكايات كتير، فمش هنعمل مقدمة، هندخل في الموضوع على طول. النهارده هنحكي حكاية آية، أبشع جريمة حصلت في تاريخ مصر. يمكن في أغلبية منكم سمعت عن آية اللي حماتها خلصت عليها اللي عندها 23 سنة. ومش بس كده، يعني هي كمان آية كانت حامل في 3 شهور وحماتها خلصت عليها هي وعمتها بعد ما عذبوها وبهدلوها طول ال9 سنين اللي عاشت عندهم في البيت. ايه القصة وايه الحكاية؟ تعالوا نفهم وناخد ونقول القصة من اولها. قدامكم دي اسمها آية، عندها 23 سنة، من محافظة الدقهلية تحديدا من السنبلاوين. اتجوزت من 9 سنين، يعني من 9 سنين كان عندها 13 سنة. 13 سنة يعني تعتبر عيلة ما تعرفش اي حاجة في اي حاجة. آية ابوها وامها منفصلين من زمان. انتوا متخيلين ان بنت عندها 13 سنة اتحملت مسؤولية بيت واسرة، وكمان باباها ومامتها منفصلين، يعني مش بيسألوا عليها كتير قوي. حماتها استغلت الظروف واستغلت ان محدش هيسأل على آية، المفروض ان هي تحتويها. طبعا آية في السن ده هي ما تعرفش يعني ايه مطبخ، ما تعرفش اي حاجة في اي حاجة، المفروض ان هي تعلمها، تعتبرها زي بنتها، تتقي الله فيها. لكن كالعادة ما فيش اي حد بيتقي الله في بنات غيره. حماتها استغلت الظروف واستغلت حتة زي دي، وبدأت ان هي تعملها زي الخدامة، كأنها خدامة في البيت. كانت تصحيها من بدري عشان انتوا عارفين ان الفلاحين بيبقى ساعات في، معلش عزكم الله، يعني زريبة بهايم. فكانت آية بتنزل الصبح بدري، الفجر مش الصبح بدري، الفجر والبيت كله نايم، تنزل تحلب، تروح توزع اللبن وتبيعه وتيجي وكل نايم. كمان عمتها اخت جوزها كانت قاعدة في قرية جنب القرية بتاعتهم، كانت بتروح لها مشي الهدوم اللي عايزة تتغسل وترجع تاني على البيت عند حماتها، تغسل لها الهدوم وتنضف وتكوي وتودي لها الهدوم متطبقين جاهزين لست هانم. كانوا بيعتبروها ان هي فعلا خدامة. كان يوم ما بيجوا ان هم عشان يخبزوا العيش، كانت بيقولوا ان هي كانت بتجيب السيخ بتاع العيش اللي هم بيقلبوا بيه ده، معرفش شكله ايه بصراحة، وكانت بتلسعها بيه في جسمها، كانت مبهدلاها. ده كمان في ناس جيرانها شهدوا وقالوا ان آية كانت بتروح تجيب الطلبات من بلد لبلد تانية عشان خاطر توفر جنيه او 2 جنيه. ومش بس كده، ده كمان كانت بتوديها حافية، بتمشيها حافية. كانت بتعذبها، بتبهدلها، بتضربها، بتعمل فيها كل حاجة ممكن تتخيلوها، وبعلم جوزها. يعني جوزها كان عارف ده كله، وعارف ان مراته بيحصل فيها ده كله. هتقولوا لي امال جوزها فين؟ جوزها كان مسافر، بينزل اجازة كل فين وفين كده، وعارف، بس ما كانش بيقدر يتكلم مع امه لانها واضح ان هي ست شديدة جدا. لدرجة ان هي بعد ما خلصت على آية حاولت كمان تقول ان هي لا، آية هي اللي خلصت على نفسها، وآية هي اللي عملت في نفسها كده. حتى كمان الدكتور اللي هي جابته عشان يطلع لها تصريح الدفن حاولت ان هي ترشيه، لكن الدكتور سابها ومشي عشان ربنا يكشف جريمتها. هتقولوا لي طب اهلها فين من ده كله؟ والدها جه اكتر من مره وحاول ان هو ياخد آية معاه، بس آية كانت مستحمله كل حاجه عشان خاطر اولادها. كان معاها ولدين وحامل في الشهر الثالث، استحملت كل حاجه عشان خاطر عيالها، ما رضيتش ان هي تسيب البيت، وقالت مش مشكله هستحمل عشان خاطر عيالي. تخيلوا كل ده بيحصل فيها في 9 سنين، عاشت اسود 9 سنين في حياتها بسبب عمتها اخت جوزها وبسبب حماتها. عملوا فيها كل اللي يمكن تتخيلوه. اهل آية حاولوا ان هم يجيبوا شهود يشهدوا مع آية والعذاب اللي كانت بتتعذبه من اهل المنطقة اللي حواليها واللي شافوه بعينيهم، بس من كتر خوفهم من حمات آية رفضوا ان هم يتكلموا. يعني واضح ان الست جبروت
شديدة، الناس كلها بتخاف منها، خافوا ان هم يتكلموا. بس اللي انا اعرفه دلوقتي ان الست اتقبض عليها واتحبست وحاليا بيتم التحقيق معاها. تعالوا نسمع الحكاية ونرجع لحضراتكم تاني. آية طبعا اتجوزت عندها 13 سنة، ما كانتش متقنة فن المطبخ، ما تعرفش تطبخ قد كده. آية حماتي مسكتها على ايه ده يعني زلة. آية تيجي تبوظ حاجة، احنا كلنا متعودين ان لو واحد بيعلم بنته هتبوظ مرة واثنين وثلاثة وهيسامحها. آية تيجي تبوظ حاجة العقاب بقى ينزل على آية، لدرجة ان اهل البلد هناك بيقولوا هم بيخبزوا قدام الفرن، لو كانت آية تطلع رغيف من الفرن بايظ ولا محروق تروح ماسكة الحديدة كده مسخناها وكوية بها آية، كوياها على جسمها كده بالحديدة عشان ان هي بوظت حاجة. مرة من المرات حماتها جابت لنا شويه بطاطس متحمرين عشان اي اتحرجوا منها، لفاهم في ورقه وجايباهم، بتقول شوفوا بنتكم بوظت لي ايه. يا كبار يا اللي متعلمين، ممكن الواحده تسهى ما تركزش في المطبخ تبوظ اي حاجه، الكل متعرض لكده. دي ما هوش سبب ان انت تعذبيها وان انت تضربيها وتقولي بحسن من سلوكها. هي كان سلوكها ايه اللي كان بيعملك منها المطبخ هو دي بس. انما بتشتغل في الارض، تشتغل شغل الارض، كانت بتشتغل الشغل اللي 4 رجاله ما يقدروش يعملوه. 4 رجاله ما يقدروش يعملوا الشغل ده، ايه كانت بتعمله لوحدها. يعني شغل ارض 4 رجاله ما يقدروش يعملوا الشغلانه، ايه تعملها لوحدها. تسرح الارض، كل الفلاحه اللي في الارض دي كانت بتعملها لوحدها. ايه كانت حماتها بتخليها تروح بلد ومع بلد مع بلد ماشيه على رجلها في عز الحر عشان تجيب لها حاجه رخيصه من هناك، مع ان الحاجه دي موجوده في نفس المكان اللي هي. وحرموك من اولادك، انت تحملت العذاب كله عشان خاطر عيال تراب. جسمها كله ضربات وظهرها برضه نفس الطريقة. فهي قبل ما يدنا الخبر راح جاب الدكتور من راح جاب يعني طلبت من الدكتور اللي هي جابته، اللي هو يعمل لها تصريح دفنه ان تدفن آية. قال لها سابها ومشي، راح جاب الدكتور بتاع الوحده اللي هي ايه البلد بتاعتهم بتاعت بن عايز اكشف جسمها. كشفنا جسمها لقينا ضربات على رجليها من تحت، من عند ضوافرها من تحت لغايه جسمها هنا كده. حضرتك اللي طلبت تكشف على جسم بنتك؟ ايوه انا اللي طلبت، انا واخويا. اخويا كان معايا. زي ما هي اتعذبت طول عمرها والفتره اللي هي عاشتها كلها عذاب، هو يتعذب زيها. وحسبي الله ونعم الوكيل. زوجها كان على علم ان أيوة مامته بتعذبها وبتضربها؟ زوجها كان عارف بكل حاجه وما كانش يقدر يتكلم مع امه. يعني كان يجي يتكلم. يعني مامته كانت قايمه بدور الراجل معاه في ان هي بتضربه، دور الشريره. من اول لحظه اكتشفت ان حمات بنتك شريره زي ما انت بتقول؟ من اول غضوبه حصلت لبنتي. حاولت ان انت تطلعها؟ حاولت ان انا اطلق بنتي واجيبها، تقول كل ما تتكلم تقول انا استحملها عشان عيالي، عشان الولاد، عشان عيالي. مفيش مره اتكلمت مع حماتها اعتبريها بنتك؟ قلت لها كتير، تقول ده بنتي، ده حبيبتي، ومن ورايا يا دوبك امشي تدور الدق في بنتي. تالت حاجة اتكلم فيها مع حضراتكم، البنت اللي اسمها إسراء هي توفت امبارح. البنت إسراء اللي كانت رايحة مركز تجميل تاخد كام حقنة كده في وشها قبل فرحها، اللي هو المفروض الفرح تقريبا كان 5/9 في أول شهر 9. البنت توفت امبارح بعد ما كانت دخلت العناية المركزة، وكان أهلها كانوا متعشمين إن هي يعني تخف وتقف تاني على رجليها، بس ربنا ما أردش. أكيد طبعا كل حاجة بتحصل بيبقى ربنا سايب لنا رسالة. الرسالة ان البنات كلها، كل بنت دلوقتي فرحها قرب بتجري على اي مركز تجميل، الله اعلم مصدرهم ايه، بيجيبوا حاجات مغشوشة مش مغشوشة، بيلعبوا بقى في وش البنات، يعني زي ما تقولوا فران تجارب، بيعتبروا البنات فران تجارب، ويقعدوا بقى يحقنوا في وشهم ويبوظوا خلقة ربنا. طب ربنا دلوقتي عمل موضوع إسراء ده عشان تكون عبرة، عشان درس لينا كلنا. بطلوا تلعبوا في خلقة ربنا، ربنا خلقكم كده، كل واحدة ليها ميزة عن التانية، لازم كلنا نبقى مختلفين. لكن كل دلوقتي البنات بقوا شكل بعض. انا بيتهيألي كده كمان 2-3 البنات كلها هيكونوا ماشيين في الشارع دول مجرد عاملين كده وكده. انتوا متخيلين؟ انا والله العظيم مش قصدي ان اتريق، بس دي النتيجة اللي احنا هنوصل لها. كله هيبقى شبه بعضه. يعني عندكم الممثلين اللي في التلفزيون، في ممثلين انا بدات اتلخبط ما بينهم، ما بقاش عارفه هي دي فلانه ولا علانه.
ليه نبوظ خلقة ربنا؟ ليه نلعب في خلقة ربنا؟ كلنا عندنا حاجة حلوة ربنا ميزنا بيها، ليه كل دلوقتي يجري؟ سؤال، هو لما خطيبك راح عشان يخطبك، راح عشان خطبك وشافك زي ما انتي، عجبتيه زي ما انتي من غير اي تغيير، هل ان احنا معنى كده بقى ان احنا فرحنا قرب نجري نبوظ خلقتنا ونلعب في وشنا؟ حرام يا جماعة، الكلام ده حرام. انا مع التجميل في حالة واحدة بس، اللي هو حاجة تستحق فعلا ان هي يتعمل لها تجميل، لكن نروح نلعب في خلقتنا ونبوظ الخلقة اللي ربنا خلقنا بيها. كلنا عندنا حاجة حلوة، الحلو حلو الطبع وحلو الملامح، وكلنا عندنا حاجة بتميزنا عن التانية. بطلوا بقى تلعبوا في خلقتكم، حرام، اقسم بالله حرام. احنا محتاجين نرجع لربنا. منظر باباها وهو بيبكي عشانها والله العظيم وجع قلبي. في الاول وفي الاخر ربنا يرحمها ويصبر اهلها، ويا رب يكون دي درس وعبرة لينا كلنا. يا رب هي عندك وانت اكرم الاكرمين، قسما بالله ما ليا غير. يا رب اقسم بك عليك ان تكرمها بالجنه وفضلك وكرمك وجودك ومغفرتك ورضاك ونبيك وقرانك وملائكتك وحملة عرشك. اسمع ربك انك راض وقل انا لله وانا اليه راجعون. قسما بنور وجهك راضي وفرحان باللي انت بتعمله. يا رب انا فرحان باللي انت عملته معايا، انا فرحان باللي انت عملته معايا يا رب. الحمد لله الحمد لله. تاني حاجة هتكلم مع حضراتكم فيها هي موضوع سما المصري. سما المصري اللي طلعت وعيطت وقالت ان هي تابت ومسحوا الصور، مش عارفة ليه انا ما حسيتهاش. يعني في ناس كده كلامها ممكن يخش القلب من اول لحظة، لكن سما المصري انا كنت متأكدة ان هي بتكذب. مش عارفة، كان عندي احساس 100% ان كل دي تمثيلية هي عاملاها. طبعا اللي كشف الموضوع كله وانا بقلب كده حبيبتنا اللي فاتحالنا مصر كلها، اللي كنت اتمنى ان هي تفضل بره شويه قبل ما يتقبض عليها، مروه بنت حسني مبارك. يعني احنا كنا محتاجينها تفضل بره شويه، كانت هتكشف لنا كل ورق مصر وكانت هتفضح الدنيا كلها. بقلب بالصدفه كده لقيت فيديو وهي مش عايزه اقول لكم بتفضح سما المصري، وقالت ان كل ده تمثيليه هي عاملاها بسبب ان هي شافت بقى ان كل رجليه بتتجاب والكل عمال بينسحب، فخافت على نفسها فطلعت وعملت التمثيليه دي. قالت يمكن انفد بجلدي واسمي ما يجيش في الليله كلها، بس ما تقلقوش، طالما مروه قالت اسمك يا سما يا مصري يبقى هتتجاب ان شاء الله. عندي امل كبير في ربنا ان شاء الله الحق يرجع لاصحابه. تعالوا شوفوا الفيديو ده ونرجع تاني. اختك دخ يا حبيبة قلبي، يا حبيبة قلبي، تعالي لحضني مسك الدنيا. اللي عنده فيديو وحش يا جيلو، اللي عنده شيلوا فيديوهات، اي فيديو وحش. مش عارفه ايه. ربنا شاهد عليا، انا كل يوم بقول انا بقى كويسه ويجي الشيطان يركبني بالليل، يجي الشيطان يركبني بالليل، انا تعبانه انا تعبانه. لو سمحت ربنا يخليكم، ربنا يخليكم ويخليكم عيالكم ويخليكم كل حاجه حلوه في حياتكم. شيلوا اي حاجه وحشه ليا، انا خلاص، انا ربنا نعم عليا يا رب والنبي بلا مني. صدق انا عيطت عشان عايزه اتوب كان حبيت اقول لكم ده والله الكلمه اللي دخلت قلتها لها الايام بيننا يا سما، وعملت لها كده عملت لها كده مو ايموشن. انا هعمل كل حاجه في ايه؟ مش تكسب بالحاجه، مش هجيب اقعد اي طرحه على شعري دلوقتي. استروا عليا، استروا عليا، ربنا يخليكم. اللي عنده حاجه وحشه ليا يشيلها، اللي عنده فيديو وحش دي مرعوبه. عنده فيديو وحش ليا عريان يشيله. انا مش عارفه اعيش، انا مش عارفه اعيش. امال فين وفاء عامر يا حلوه اللي كانت بتساندك؟ مش عارفه تعيش، ولا اللواءات اللي كانوا بيساندوك مش عارفين تعيشوا، ولا بعد ما خلعوا وتخلوا عنك انت وفوفا حبيبتي خلاص، ولولا الشبح خلاص وبقيتوا في وشي مش عارفه تعيشي؟ لا اله الا الله. رأفة بيكي هطلع ميتين امك اكتر انت ووفاء عامر. عيطي تهبدوا دماغكم، هطلع ميتين امك، هطلع ميتين امك.
نكمل، اصلك انت بتشجيني. طبعا كلنا مستنيين بكره محاكمه مروه، وان شاء الله تطلع على خير وربنا يطمنا عليها. وفي الاخر ما تنسوش تدعوا لوالدي بالرحمه وتصلوا على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام، وتشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. دمتم سالمين.